اول شيء ما مشترك بالقناة يشترك حتى يوصل لك الجديد ان شاء الله. وصول وجبة سناجب شباب، مثل ما تشوفون بعدهن صغار واليفات ويتعلمن عليك. شوف هاي ايدي بحلقة، لا يعاض ولا هاي. شوفوا شباب، شوفوا سعر التك 35,000. شوفوا يسنح من السويلة هيك. نعم سعر التك 35,000. مكاني بغداد الحسينية مال راجدية. الرقم مالتي راح اخلي لكم اياه بالوصف. شوفوا شباب صحتهن خير من الله، عندي كمية محدودة. سعر التك 35,000. مكاني بغداد الحسينية مال راجدية. راح اخلي لكم رقمي بالوصف وراح اصور لكم هسه البقية. هذا مثل ما تشوفون هذا قدامكم، شوفوا صحته خير من الله. شوفوا شلون اليف، هاي ايدي بحلقة، هذا صحته. شوفوا شباب مكاني بغداد الحسينية مال راجدية. الرقم مالتي راح اخلي لكم اياه بالوصف. كمية محدودة شباب، الما يلحق ماكو حجز، اللي يجي اول ياخذ، الما يلحق على الوجبة تجي اذا اجت وجبة ثانية، لانه هذا صعب يتحصل والله. صار لي هواي موصى عليه بالقوة حصلته. واكو بيهني ربعا وياكلن، واكو مفطوم ياكل وحده. على السريع يكبر وتكاثره سريع، اللي يريده للتكاثر اللي عنده قفص شوية هاي ياخذه للتكاثر. هذني هذا السنجاب، شوف وجهه يريد اكبر، اكو موجود اكبر ياكل وحده، اللي يريده يرضع اكو يرضع. سعر التك 35,000. مكان بغداد الحسينية مال راجدية. شباب شوفوا هاي مجموعة، وعندي مجموعة هنا هم، ما اعرف واضحة او لا.